السلام عليكم العميرات، كي راكم؟ كي صبحتوا دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا في صحة جيدة يا رب. ومرحبا بكم عندي في القناة، واكيد نرحب بجميع وحده جديدة ونقول لها ما تنسينيش بالاعجاب للفيديو، واكيد اشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقك كل جديد. روتين اليوم بزاف محفز، يعني بزاف شباب، راح يعجبكم باذن الله. ما تنسونيش برك باعجاب هكا باش يطلع لي الفيديو. Sinon كيما شفتوني اليوم نهار السبت بنتي ما تقراش. نوض الصباح بكري، انا عادتي هكا نوض يعني مع الفجر، نصلي نقرا شوية قران، نبغي نشرب قهوتي بكري. جيت السبت يعني ما عنديش الخبز وما كاش حاجة حلوة، قلت خليني نطيب لهم كيكة تاع الليمون مادام كاين الليمون دوكا بقوة. Sinon الليمون انا يعني القارص نقشرو كامل، يعني ندير له القشرة تاعو، نديرها في la boîte، نحطها في ال congélateur، نسيبها مرة اخرى. والكيكه درت لها يعني عصرت حبه ليمون، كيما موالفه نديرها معاكم، يعني زوج حبيبات بيض، سكر، الزيت والحليب، والقارص، la vanille، الخميره والفرينه. ومن بعد الحبة deuxième يعني عصرتها ودرت لها الماء والسكر ونشا وطيبتها، يعني خليتها تعقد. وموراها درت لها مغرف صغيرة تاع زبدة ونخليها تبرد، يعني لازم تبرد شوية باش نحطها فوق الكاطو كي يكون خلاص طايب. يعني جاتني بزاف خفيفة والكاطو بزاف يعني جاني بزاف خفيف، tellement ما درتلوش الفرينة بزاف، جاني كشغل كيما البسبوسه. قلت لهم درت لكم بسبوسه تاع الفرينة. في نفس الوقت يعني خليت la crème تاعي تبرد، ورحت غسلت كامل هذوك المواعن اللي خدمتهم تاع الكاطو هكا باش ما يكثروش عليكم المواعن وتحصلوا فيهم. Sinon بعد ما بردت راح نسقي الكيكه تاعي. هنا اللي عندها يعني ملون اصفر ولا l'arôme تاع القارص ديرها باش تجي la couleur صفراء وتجي يعني يجي اللون تاعها شباب كتزيين يعني للكيكه. انا زينتها غير هكا ب les morceaux تاع القارص. لو كان عندي noix de coco بغيتها ب noix de coco، كي ما عنديش خسارة، معليش مرة اخرى نعاودها. شوفوا تبان بيضة كي شغل ماشي طايبه هي la farine، بزاف بيضة la farine، بزاف شابه. Sinon جات بزاف شابه ويعني جات كي شغل مشربه. حمارت لي برك من تحت على جال كنت يعني خليتها دخلتها للكوشه ورحت لهيت مع وليدي، غسلت له بدلت له باش جيت نشرب قهوتي. هاكو تشوفوا هذه هي اللحظة اللي نحبها، نسخن عظامي هنايا، نسخن الدم تاعي هكا كي نبدا نشربها باش نبدا في نهار تاع الشقا. المهم نشربها و اللهم ادمها نعمه علينا باش نروح نبدا في الشغل تاع الدار. هنا بديتكم بالبلاصه اللي ديما يعني لازم اي مراة جزائرية ما تغفلش عليها، اللي هي la cuisinière. كيما شفتوني غير كيما درت لكم يعني فيديو نقيت كامل الكوزينة عنده يا ربي سمانه، وهكاك اليوم جيت نغسلها، نعاود نغسلها. هذه يعني هذه ديتها، هذا الدرس ديتو في جهازي كي كنت célibataire. يما دايما تقول لك ماشي تخلو البلاصة هذه من العيد للعيد، ولازم دايما اطلع عليها، يعني ما كانت كل صباح تطلع عليها. بصح انا راني يعني نطول شوية، ساعات 5 ايام ساعات سمانه باش نجبدها ونحكها كامل. يعني انا كي نجبدها نحكها تشغل، ندير لها الرغاوي ونغسلها بالماء وكامل هكا باش نحي لها هذوك النقاطي هذوك تاع ليدام تاع الزيوتات وكاع. وزيد شوفوا هاد الكوزينة يعني ديما لازم ما تغفليش عليها كي ما عندهاش طاقة يعني مهويه للبرا. شغل الفوار هذا كي نطيب وكامل يظل ثما في الكوزينة، على بها ديما ندير لها هكا. وثاني غد كيما نقولوا زعما اليوم غسلتها نقيتها وكامل، غدوه من ذاك ما نجبدش la cuisinière وكاع، بصح نجيب تشليقه نديرها في ال frottoir، ندير لها شوية l'eau de javel مع الماء ونمسح كامل الحيوط هكا باش دايما ما تقعدليش هذيك الصفوريه. وكيما قلت لكم هذوك النقاطي كيما يقولوا وقيلا يعيطوا لهم السبك، المهم حنا نقولوا ليزام يلصق في الحيط، ومن بعد كل ما تزيد عليه يولي طبقات. ديما يعني لازم ما تغفليش عليها، surtout كيما قلت لكم بلاصة هذه تاع la cuisinière. وانا وين كاين la cuisinière كاين هذا الطاق هذا ثاني تصيبه كامل منقط بصفوريه. واش ندير، يعني ما ندير لا produit لا العملاق لا حتى حاجة، parce que كاين نساء يعني نعذروهم، رجالهم ما يبغوش يشرو هاد الصوالح، والله غالب المعيشة راهي غالية، وزيد les produits تانهم غاليين. نقول لك يعني ما تستناش ديري produit باش تنقي دارك، جيبي الماء يكون شوية سخون، ديري له شوية l'eau javel، شوية اومو، وجيبي هذيك اللي نحكو بها، نسيت اسمها، وبداي تحكي. هذا ما كان، والله غير تمتم. انا ندير la couche الاولى، نحك شوية، نخليها نروح ندير حاجة واحدة اخرى، كي نجي نعاود نحك نصيبو يعني خلاص، يعني البلاصة هذيك ولات لازم ندير لها غير الماء نشللها هكا كيما راكم شفتوا، يعني حتى الطاقة رغويتها، parce que اليدام كامل لازم نرغويها ونشللها. انا كان ماذا بيا يعني نصبغ بالبيض، نصبغ يعني نصبغ الكوزينة، بغيت نصبغ الكوزينة ماشي نصبغها، بغيت نصبغ ال plafond تاعها، وبغيت نصبغ البيبان تاع l'évier، ونصبغ الطاق هذا والباب هذيك، بغيت نصبغهم كامل بال blanc. بزاف حوايج يعني في الدار بغيت نسقمهم ونصبغهم. راجلي قال لي حاليا مانيش قادر، يعني les moyens مع الكرا ومع الاولاد الصغار، وراكم تعرفوا المصروف بزاف، والله ما الحق، يعني ربي يكون في عونه. قال لي الله غالب، لو كان عندي والله غير ما خسارة، حتى واذا كانت دار الكرا ما يهمنيش نسقمها، انا عايشين فيها نخرجوا نخلوها نقية، بصح كيما ما كتبش ربي الله غالب. على ذيك راني غير نقي ونغسل فيها نسقمها، المهم نكونوا فيها مرتاحين هكا كي نشوفوها نقية. ان شاء الله ربي يفرج عليا ويفرج على كل واحد وعلى كل مغبون ان شاء الله. كيما شفتوا هنا البلاصة هذه دائما ندير لها l'eau javel، للاسف ما بغاش يروح عليها هذاك الصديد هذاك، باين بلي اللي كانت قبل ما نجي انا دايرة طابونه ودايره القرعة تاع الغاز، صافي تصددت هذيك البلاصة. خممت، قلت ندير لها روح الملح وخلاص، درت لها l'esprit de sel كيما شفتوني، وخليتها شوية تتفاعل، راح لها شو كيما تشوفوا، يعني راح لها ولات بيضة هذيك البلاصة، وشللتها بالماء. ودوكا بعد ما مسحت كامل وغسلت la cuisinière، يعني غسلتها من الفوق الداخل مازال ما مسيتهاش، راني درتها غير تما من الفوق برك كيما نطيب، ومن اللور ثاني مسحتها كاع، و les côtés كامل ثاني درت لهم رغيوه مسحتهم هكا. la cuisinière تاعي بلاصة هذيك بزاف شابه، شوفوا هذيك كامل بلاصة هذه ما لازمش كامل تغفلوا عليها، يعني دايما ضربوا لها تمسيحه ولا رغيوه الله الله هكا باش دايما تجيكم شابه. والبلايص اللي ما لازمش تغفلوا عليهم اللي هما هنايا وين كاين les plinthes، والبنات اللي راح يبنوا ولا راح يديروا les plinthes، ولا ما ننصحكمش بهاد les plinthes، تعرفوا نضل نحكهم هكا، نغسلهم ندير لهم l'eau javel ندير لهم، بصح دائما يبانوا لي كي شغل موسخين، ما عرفتش علاه، ماشي موسخين هما ماشي موسخين، بصح يبانوا كي شغل موسخين. ودرت رغيوه للكوزينه نسيقها، يعني درت لها كيما شفتوا، درت l'esprit de sel البلايص هذوك اللي يعني وين نغسل المواعن ساعات يقطروا لي الماء ولا ما منسيق ما، بصح دائما كيما قلت لكم ال carrelage هذا يولي الاصفر، ومن بعد يولي لو كان تزيدي تخليه يولي كحل، هو ما لازمش كامل تغفلي عليه. يعني درت l'eau javel، درت حكيتها bien bien، ودوكا راني نجبد وشللتها، نجبد الماء. وكاين هاد البلاصة ثان ملي دخلتها هي هكا جاية صفوريه صفرة رايحة شغل شايبه ولا كيفاه. درت l'esprit de sel، درت لها l'eau javel شحال من خطره نخليها ب l'esprit de sel حتى الغدوه من ذاك وكيف كيف. انا راني ندير غير l'eau javel باش نشبعها وفرات، نحكيها شوية بال balai ونخليها، ومن بعد نروح نكمل يعني نسيق ال couloir هذاك، نسيق ال douche و toilette حاشاكم باش نجي نمسحها. وكاين تاني الحاجة اللي ما تغفليش عليها في الكوزينة اللي هما يعني ماشي غير في الكوزينة، في كل البيبان تاع الدار. هذه الباب وانا كيما نسيق يعني نطرشها، هنا كيما يمسوها البنات وكامل تشد الوسخ حاشاكم، يعني مسحتها كامل، شغل حكيتها كامل ب l'eau javel، ما درتلهاش الرغوه، درت l'eau javel حكيتها bien bien، مسحتها بالتشليقه. وهنايا. نمسح، يعني لازم ال carrelage تاعي نمسح بعد ما سيقت كامل الدار، مسحتها الله الله. ودوكا راني جاية نطيب الغذا تاعي. جاب لي المسيو لوبيا النهار من قبل، يعني درتها في الماء، خليتها تتنفخ في الماء. وهذه اللوبيا يعني جاب لي لوبيا حمراء، وراح على اساس يجيب لي اللوبيا البيضاء، صب ما كانش، يعني بوفاري كامل ما لقاش فيها لوبيا. ما عرفتش على est-ce que غير هنا عندنا في بوفاريك ولا كامل في الجزائر كاين manque تاع لوبيا. عندنا شحال ما كليناهاش والله غير قريب عام. قال لي نجيب لك لوبيا ديريها لنا، كي راح والله غير ما جا حتى لليل. قال لي والله عييت نحوس على لوبيا ما صبتهاش. قلت له صارت لك كيما المرأة المتوحمة. قال لي حتى صبت واحد يبيع هذه الحمراء جبتها، ما نعرف لا يجي le goût تاعها كيما البيضة هذيك ولا لا. لا finalement عجباتو، قال لي والله غير خير من هذيك البيضة. كيما يعني تعرفوا اللوبيا كيف نطيبها مولفه، يعني نحطها في القناة في الوصفات تاعي. برك انا درت لها نص حبه تاع جامبو. انا ندير حبه بطاطا، حبه زروديه نقطعها رقيقه، مولفه نقطع الكرافز والمعدنوس. المرة هذه حطيتهم بوكي كيما هكا، من بعد نحيه. والبصل والثوم انا نبغيها بالبصل والثوم، ما نبغيهاش بالثوم وحدها. ونص حبيبه طوماطيش، وندير les épices اللي هما راس الحانوت، فلفل كحل، فلفل عكري والكمون اكيد. والطوماطيش la pâte نديرها بعد ما نمرق كيما راكم تشوفوا، والملح. يعني نقليها، ومن بعد نكون سخنت الماء نمرق لها. انا ما نديرش الماء direct، نغلق عليها la cocotte ونحطها طيب même pas نص ساعة. اقسم بالله يا البنات 20 دقيقة ذابت. وجيت ندير لهم الفطير كما قلت لكم، يعني جا ما جابش معاه الخبز. شوفوا خرج ما صابش الخبز. يعني انا ثاني la faute تاعي ما قلتلوش جيب الخبز ولا ما تجيبش. المهم كي جا صابني ما جبتش، يعني صابني ما عجنتش. جا جوية 11 صابني. كملت يعني كامل شغل، لهيت مع البنات، كنت نمشط لهم و يعني نبدل لهم وكامل. وقال لي الخبز، قلت له ما عنديش الخبز، ما درتش حساب لي راح تجيب. هيا هو خرج قال لي لا صبت لا ما صبتش خلاص. المهم هو خرج، انا رحت directement قلت نربح الوقت نعجن، لا كان لقى لا ما لقاش معليش نكون انا طيبت. عجنت حبه يعني تاع فطير. Sinon اللي تسقسيني تقول لي هنا شوفوا السميد هذا عيان، جاب لي تاع الميزان، جاب لي تاع الميزان، وهذا تاع الميزان يجي شوفي تزيدي له الزيت يجي يقطع كيما هكا، ما تنقصي له الزيت يجي يابس يابس و يعني يعييك. المهم طحت نوعية ماشي شابه. Sinon البنات اللي سقساوني كيف راكي مع التربية وشغل الدار والبنات وبنتك تقرا، والله يا البنات راني هاك وهاك، وليدي نوضو، انا ساعات انا نوضو بكري قبل الطفلة باش تروح تقرا، نغسلو نرضعو نلعب معاه نعييه، ومن بعد نولي نرقدو. السبعة pile، يعني كي نردو يرقد لازم نوض الطفلة ثاني، نبدل لها نعطي لها ال goûter تاعها ونخرج معاها نديها تقرا، ونعاود نولي ما نرقدش، يعني نروح directement للكوزينة، واذا عندي مواعن نغسلهم، يعني نشرب قهوتي ونبدا نشرب قهوتي نغسل المواعن نطيب الغذاء. واذا عندي حوايج رقاق نغسلهم بيدي، sinon نديرهم الخشن نديرهم في la machine، ونعاود نخرج مع ل11 نجيب الطفلة. كي نجيب الطفلة ثاني نغذيهم نرفد هذوك المواعن ونعاود نديها، و bien sûr في هذاك ال moment قبل ما نديها سما نلها شوية مع ال bébé، نرضعو نحيلو les couches نعاود نردو يرقد وهكا. هذه هي يعني la routine تاعي. من بعد مع العشية، من بعد كي نجي ثاني نحي كاش حاجة، نحي الفراش واذا ما نحيتوش، نسيق واذا ما سيقتش، ونخرج ثاني نجيبها مع 3. وكي ندخل للدار الحاجة اللي مازال ثاني ما درتهاش كيما العشاء ولا كاش حاجة هكا باغية نخدمها ولا ننشر الحوايج ولا راني مع وليدي حتى يجي باباهم يشدهم لي ثاني، يشد عليا وانا نخدم حاجات اللي ما خدمتهمش. هذه هي برك. انا هامله روحي ما نكذبش عليكم، يعني ما رانيش لاهية مع روحي، راني لاهية غير معاهم. يعني من غير ندوش ونمشط شعري هكا، ماني نروح للحفافه، ماني ندير والو، راني غير معاهم، وربي يعيننا وخلاص ويسمح لنا من الوالدين، ربي يقدرنا ان شاء الله. وهكا نكون كملت الفيديو، نتمنى يعجبكم ونلقاكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. تبقاو على خير، مع السلامة.